بالله بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. الله ما شاء الله. سبحان الله. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. سبحان الله. سبحان الله. الله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. الله سبحان الله. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان الله. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. الله ما شاء الله. بارك الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا أنت مولانا
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا الله ما شاء الله. فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.